هاي رح نبلش نعرض لكم هلا الاصناف يلي كلها بتوصل لعندكم معقمه 100%. كتير اوقات بنحب نغير شوي بشعرنا ونعمله curly. مع ال hair curler فينا نعمله مثل ما بدنا، صناعته ألمانية وبيجي معه راسين لنقدر نختار كبر ال curl يلي بدنا إياها. في هيدا الحجم وفي حجم أكبر، يعني ال curl بتكون أوسع، خفيف الوزن وبيشتغل على الكهرباء وأكيد بيعملنا شعرنا بسرعة. هو سشوار بيطلع هوا، والفراشة يلي بيعملوا لنا شعرنا curly، وحتى إذا حبينا نملش شعرنا فيه كمان بنقدر. مثل ما قلت صناعة ألمانية وبتحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة. وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأن بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex كريم لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex كريم. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex كريم كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بيخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق وريحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا كمان Reflex كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex كريم لأنه طبيعي 100%. Reflex كريم فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة ليعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل، إزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV أو نحن وعم نقرا بالتخت أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 195 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. Rechargeable flawless legs هي طريقة كتير سهلة وسريعة لإزالة الشعر من الأرجل من دون ما نحس بولا أي وخز أو نكز نحن وعم نزيل الشعر. ما قلنا إلا نحركها بشكل دائري وهي بتقوم بالمهمة بسرعة. فينا نستعملها كل يوم وهي مكنة بتتشرج، بيجي معها كيس تنحطها بالجزدان وناخدها معنا، خفيفة الوزن ومعها فرشاية لننظفها من بعد كل استعمال. فيكم تحصلوا عليها ب 180 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. وهلأ منودعكم ومنلتقى بحلقات جديدة.